حقق فريق الوداد البيضاوي فوزا مثيرا على شباب الريف الحسمي بهدف قاتل للاعب إسماعيل الحداد في الدقيقة 3 من الوقت الضائع في المباراة التي جمعت بينهما عشية اليوم الخميس بالمجمع الرياضي الأمير مولاي عبد الله بالرباط عن مؤجل الجولة السادسة من البطولة الاحترافية. وطلغ الحزر التكتيكي على جيل أطوار المباراة ما أفقدها الندية والجمالية التي كان ينتظرها عشاق البطولة الاحترافية، وفي الوقت الذي كان ينتظر فيه الجميع أن تنتهي المواجهة بالتعادل السلبي بدون أهداف. تحصل الفريق الأحمر على ضربة الجزاء في الدقيقة 3 من الوقت الضائع ضيعها أولى اللاعب عبد العظيم خضروف قبل أن يسكنها إسماعيل الحداد في الشباك، وبهذا الانتصار الرابع له هذا الموسم في البطولة الاحترافية، ارتقى الفريق الأحمر إلى المركز التاسع برصيد 15 نقطة، في حين تجمد رصيد الفريق الحسيمي في النقطة 17 بالمركز السادس.